السلام عليكم. معكم نور الدين في اول فيديو اون انتروداكسيون ديال لي كوموند دو باز دو لينكس. واليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لثلاثه ديال لي كوموند اللي كنشوف انا انهم دي كوموند اساسيين باش ان شاء الله نتمكنوا من اننا نخدموا ونتعاملوا مع لينكس بطريقه ايجابيه. هاد لي كوموند اللي هما pwd cd و ls. غادي نشوفوا الدور ديال كل وحده ولاش كتصلح وين تقدروا نستعملوها. نبداو ان شاء الله ب pwd. المعنى ديالها هو print working directory اللي كتامبريمي لك فين لو ريبرتوار كورون فين انت بالضبط، لان قبل ما ديبلاصا قبل ما تبغي دير اي اكسيون في لينكس خصك تعرف انت فين كاين في هاد الاركتيكتور ديال لينكس، لان لينكس كيف ما كتعرفوا مصنوع مصنوع بواحد الطريقه ديال arborescence une arborescence. نضغطوا على entrée pwd. دابا غادي لا كوموند pwd عطاتنا فين انايا بالضبط. انا في الدوسيي نور الدين، وبالضبط من انطلاقا من سلاش اللي هو لا راسين. اوكي، وعندنا هاد لا راسين هادي هي اللي كيكونوا لي لها جميع لي دوسيي ولي فيشيي اللي عندنا في اللي كاينين في الحوزه ديالنا في لينكس. اوكي، من بعد ما عرفت انني في نور الدين خصني نعرف ليستي لي فيشيي ولي دوسي اللي كاينين داخل هاد الدوسي نور الدين. هنا كيجي الدور ديال لا كوموند ls. فلا كوموند ls كتعطيني لي دوسيي. عندنا ان دوسيي اللي هو ديسكتوب، عندي 3 فيشيي اللي هما فايل 1 فايل 2 فايل 3. اوكي، بيان سور هاد ls عندها واحد لي زوبسيون اللي اسوسي لها باغ اكزومبل al كتعطيك اون ديتاي اش عندك، كتليستي لك لي فيشي كاشي، كتليستي لك ميم لي droits d'utilisateur اللي هما هادو نشوفو هنا، اي وفين كي من كي ابارتونيو. اوكي بون، هادشي كله غادي نشوفو اون ديتاي في لي بروشين فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. من بعد ملي عرفت شنو هما لي فيشي شنو هما لي دوسي اللي عندي، انا كيهمني انني نرجع للخلف. باغ اكزومبل change directory pour changer le répertoire. Il y a la commande C. عندي هاد لوبسيون اللي هي cd 2 points كنرجع للخلف بان دوسي. كيف ديجا عرفنا حنا انا كاين في سلاش هوم سلاش نور الدين. الا رجعت بان سول دوسي يعني غادي نولي فاهم pwd. ها هو لو ريزولتا ديال لا كوموند سلاش هوم. باغي نرجع مرة أخرى بدوسي للخلف. اوكي، غادي نليستي لي دوسي اللي عندي. هادو هما لي دوسي اللي عندي، وغادي نشوفو الدور لاش كيصلح اي دوسي من هاد لي دوسي ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفيديوهات المقبله اون ديتاي، لان كل واحد عنده الدور ديالو وعنده لي سبيسيفيكاسيون ديالو. غادي ننطلق نرجع لسلاش هوم. هاد سلاش هوم هذا هو اللي فيه لي زوتيليزاتور. عندنا ان سول يوتيليزاتور بور لو مومون اللي هو نور الدين اللي هو انا. سي جامي عندي ان اوتر يوتيليزاتور راه غادي نلقاو باغ اكزومبل عندنا دو زوتر يوتيليزاتور اللي هما احمد وكمال، غادي نلقى نور الدين احمد كمال ليستي. اوكي، باغ اكزومبل باغي ندوز باغي نطلع للامام بدو دوسي سلاش نور الدين
بي سلاش ديسكتوب. اوكي اوبس سوري. سلاش ديسكتوب سي ماجيسكول بي انا في الدوسيي ديسكتوب. اوكي حنا دابا عرفنا الدور ديال كل كوموند من هاد لي 3 كوموند وكيفاش نقدروا نستعملوهم. شكرا على الانتباه ديالكم. كان معكم الزميل ديالكم الصديق ديالكم نور الدين. شكرا على الانتباه والى فيديو مقبل ان شاء الله.